سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الانتخابات الأمريكية كل ما يحدث فيها يهم الصغير والكبير في العالم كله، لأنه بناء على الانتخابات وبناء على من سينتصر ستتحدد الكثير من القضايا السياسية والاقتصادية في العالم كله. انتصر جو بايدن، انتصر الديمقراطيين، هذا يعني أشياء مختلفة تماما عن سياسة السابق له ترامب. نتكلم بعمق عن الحزبين الرئيسيين في الانتخابات الأمريكية طوال عقود طويلة. نتكلم عن ما هو المحدد الرئيسي، ما هي الفلسفة، ما هي وجهات نظرهم في الكثير من القضايا الداخلية والخارجية. إذا يهمك الموضوع وعاجبك تكمل معنا، قبل ما تكمل الاشتراك واللايك وفعل زر الجرس لأجل نبقى مع بعض في الفيديوهات القادمة، ولا تنساش تشوف الفيديوهات السابقة. نبدأ. يلعب في الملعب السياسي الامريكي الكثير من الاحزاب، منها الحزب الاخضر وحزب الدستور وحزب التحرير وحزب عيد الميلاد، ولكن اللاعبين الرئيسيين في الانتخابات الامريكيه هما الحزب الديمقراطي والحزب الجمهوري. الحزب الديمقراطي يتميز برمز الحمار، اما الحزب الجمهوري فبدأ استخدام رمز الفيل في عام 1854. احزاب قديمه وتتقاسم الملعب السياسي في مجلس الشيوخ وفي مجلس النواب وفي عدد المحافظين، ويتقاسمون كذلك الولايات الرئاسية ما بين رئيس ونائب. ومن أجل معرفة المحددات الرئيسية السياسية والاقتصادية للولايات المتحدة يجب أن نعرف ما هي المحددات السياسية والاقتصادية للاعبين الرئيسيين في الانتخابات الأمريكية. قبل أن نتكلم في المحددات ووجهات النظر وتباينها وتشابهها، يجب أن نتكلم عن الرؤساء المشهورين في الحزبين، في الحزب الديمقراطي والحزب الجمهوري. في هذه الحلقة من أجل إحنا نفرق بين الديمقراطيين والجمهوريين، بنرمز للديمقراطيين بجو بايدن ولونهم الأزرق، والجمهوريين بترامب ولونهم الأحمر. نبدأ بالرؤساء الديمقراطيين. أول رئيس من الرؤساء المميزين من ضمن الديمقراطيين هو كان فرانكلين روزفلت. فرانكلين روزفلت هذا جاء ببرامج إصلاحية أنقذ بها الولايات المتحدة بعد الكساد العظيم. الكساد العظيم هذا حصل في عام 1929، حصل فيه انهيار البورصة اللي أدت لانهيار لأسعار الأصول والسلع، اللي أدى أيضا إلى انخفاض الطلب، وبالتالي انخفض العرض، وتغلقت بناء على ذلك مصانع، وزادت البطالة في الولايات المتحدة وتأثر بها العالم كله. فرانكلين روزفلت هذا جاء سوى برامج إصلاحية وحاول أنه ينقذ الولايات المتحدة من هذه النكبة الاقتصادية. من ضمن الرؤساء الديمقراطيين في تاريخ الولايات المتحدة جون كينيدي، وعندما يذكر جون كينيدي تذكر أزمة الصواريخ الكوبية وأزمة حرب خليج الخنازير. أي شيء حرب خليج الخنازير وأزمة الصواريخ الكوبية. في عام 1959 صعد للحكم في كوبا فيدل كاسترو، تشيفارا كان رفيقه في هذه الثورة. أطاحوا باتيستا هذا كان حاكم كوبي مدعوم من أمريكا. فبعد ما نجحت الثورة الوليدة فيدل كاسترو سافر إلى أمريكا، عرض عليهم أنه نشتي يعني الدعم ونشتي العلاقة تعود وما إلى ذلك، رفضوا يقابلوه. فراح للسوفيت وقتها، فالسوفيت قالوا إحنا مستعدين للدعم وما فيش أي مشكلة، على طول ندعمكم عسكريا واقتصاديا وكل حاجة. هنا السياسة الأمريكية حست بالتهديد، فأول ما طلع الرئيس الأمريكي جون كينيدي في عام 1961 عرضوا عليه خطة لدعم الثورة المضادة ضد الثورة الوليدة، فدعموهم، لكن فيدل كاسترو والثورة الوليدة كانوا لهم بالمرصاد، فقتلوهم وأسروا منهم الكثير. فبناء على ذلك تواصل مع السوفيت، قال أشتي منكم تعملوا عندي صواريخ تحميني من الغزو الأمريكي، لأنه ما ضمنش ايش بيسووا بعد هذه الحرب. الان امريكا بتستهدف كوبا بشكل مباشر. السوفيت قالوا ما عندنا اي مشكله. في عام 1962 اكتشفت الاقمار الصناعيه الامريكيه العمل على منصات هذه الصواريخ. دخل العالم كله في ازمه سياسيه كبيره جدا، ما بين تهديد باطلاق صواريخ نوويه على السوفيت والمثل على الولايات المتحده. الولايات المتحده حست بالتهديد لان ما بين كوبا واكبر مدينتين امريكيتين نيويورك وواشنطن 80 ميل، وبالتالي 80 مليون أمريكي على المحك إذا ما تم تنصيب هذه الصواريخ. فحصلت الأزمة بشكل كبير جدا وتهدد العالم كله، ولكن حصل شيء من الشد والرخاء في هذا الموضوع وتم حل الموضوع بسلام. من ضمن الرؤساء الديمقراطيين
كذلك جيمي كارتر. جيمي كارتر عندما نذكره دائما يقترن اسمه مع الكثير من الأحداث السياسية اللي حصلت في وقته. هو طلع من عام 1977 إلى 81. الحدث الأبرز هو أزمة الرهائن. في عام 1979 حصلت الثورة بقيادة الخميني، وهرب بهلوي شاه إيران، هرب إلى أمريكا. لما هرب لأمريكا الثوار داخل إيران غضبوا، طالبوا أمريكا أن ترجع لهم الرئيس الهارب هذا، فرفضت أمريكا، فهاجموا السفارة الأمريكية مباشرة وحجزوا جميع الدبلوماسيين اللي كانوا موجودين كرهائن. حاولت الولايات المتحدة تخرج منها استخباراتيا عسكريا، ما استطاعتش. وكان جيمي كارتر يشتي يحل القضية هذه ليحصل على كرت يوصله للدورة الانتخابية الثانية في رئاسة الولايات المتحدة، وما خرجوه إلا يوم ما طلع وترأس رونالد ريغان المنافس له في عام 1981 في 20 يناير. كذلك من ضمن الرؤساء المشهورين في الحزب الديمقراطي باراك أوباما وبيل كلينتون. طيب ننتقل إلى حقبة الرؤساء الجمهوريين. من أبرز الرؤساء الجمهوريين في تاريخ الولايات المتحدة إبراهام لينكولن، وعندما نذكر إبراهام لينكولن نذكر تحرير العبيد. في عام 1863 أصدر إعلانا رئاسيا قضى بموجبه تحرير العبيد الموجودين في الولايات جميعها. أي واحد عبد إذا وصل للقوات الاتحادية فإنه يعتبر نفسه محرر. بناء على هذه الحركة انضم الكثير إلى الجيش لمحاربة الجنوب اللي كانوا ضد الاتحاد، ليحاربوا من أجل حريتهم ومن أجل الاتحاد للولايات المتحدة بأكملها. ومن ضمن الرؤساء الجمهوريين كذلك رونالد ريغان. هذا الرئيس اقترن اسمه بنهاية الحرب الباردة اللي أنهاها بتوقيع غورباتشوف نهاية الاتحاد السوفيتي. ومن ضمن الرؤساء الجمهوريين جورج بوش الأب والابن اللي دخلوا العراق وأفغانستان، وبنعرف بعد شوية ليش دخلوا العراق وأفغانستان وإيش علاقة ذلك بوجهات النظر المختلفة للحزب الجمهوري والديمقراطي. التوجه العام للحزب الديمقراطي يساري ليبرالي تقدمي يهتم بالمساواة، أما الجمهوري فهو يميني يهتم بالتقاليد والدين، ويهتم كذلك بالحرية الاقتصادية، ويهتم كذلك بالحرية الفردية، وعنده شعار اسمه البقاء للأصلح. قضية حساسة مثل الضرائب. وجهة نظر الديمقراطي، ايش بيفكروا الديمقراطيين بالنسبة للضرائب؟ بيقولوا انه الضرائب يجب ان تكون على الطبقة الغنية، ويجب ان تأخذ الحكومة هذه الضريبة لتستغلها في برامج لدعم الطبقة الدنيا والطبقة المتوسطة من خلال أنظمة رعاية صحية وخدمة اجتماعية. بالنسبة للجمهوريين ايش بيفكروا بالنسبة للضرائب؟ بيقول لك الضرائب على الفقير والغني، ما فيش فرق بينهم، وأيضا هم ضد رفع الحد الأدنى للأجور لأنه ما يشي تتضرر الشركات. أصلا هم بيركزوا على الحرية الاقتصادية وفتح السوق، وبالتالي ما يشتوش أي حاجة تضر الشركات. زيادة الأجور بتضر الشركات. الهجرة قضية هامة ينظر لها الديمقراطيين والجمهوريين بتباين شديد. فالديمقراطيين ينظرون للهجرة بأنها يجب أن تقنن، ولكن لا يجب أن تمنع بشكل كامل، ويجب أن يعطى الناس اللاجئين اللي بيلجؤوا لأمريكا يجب أن تسرع هذه الإجراءات لإعطائهم اللجوء. وأيضا هم ضد التهجير الجماعي لأنه بيعتقدوا بأنه ما هوش الحل للإرهاب والبطالة. أما الجمهوريين فهم مع إجراءات صارمة في الحدود وإجراءات أكثر صرامة في الهجرة، لأنهم بيعتقدوا بأن المهاجرين إلى الولايات المتحدة يضروا العمل الأمريكية وبيسببوا كثير من البطالة. أيضا بيعتقدوا بأن الهجرة قد تسبب هجمات الإرهابية اللي بتحصل في أمريكا. هذا التوجه الجمهوري من خلال إجراءات ترامب أول ما طلع، حيث استهدف المهاجرين من أكثر من دولة من ضمنها اليمن والعراق وسوريا. عقوبة الإعدام كيف ينظر لها الديمقراطيين؟ بينظروا بأنها غير ضرورية ويجب أن لا تكون ضمن العقوبات الموجودة والتي يعاقب بها الخارجين عن القانون. يعتقدوا بأنه يمكن أن يتم إصلاح هذا المجرم بعقوبات مشددة ومؤبدة. أما الجمهوريين فينظرون بأنه يجب أن تكون عقوبة الإعدام موجودة ضمن العقوبات الرادعة للمجرمين. الرعاية الصحية ينظر لها الديمقراطيين بأنها ضرورة، وبأن الحكومة يجب أن تتدخل في هذا الموضوع بحيث أنها تدعم الغير قادرين على تغطية نفقات رعايتهم الصحية. بينما الجمهوريين ينظرون بأنه لا يجب على الحكومة أن تتدخل في هذا الموضوع. الإجهاض من ضمن القضايا التي تتباين وجهات النظر بين الديمقراطيين والجمهوريين. الديمقراطيين ينظرون بأن للمرأة الحق في تقرير مسألة الحمل عندها، وخاصة في
الثلاثة الأشهر الأولى يحق لها أن تجهض، وعلى الحكومة أن لا تدخل في هذا الموضوع، وينظرون بأن مسألة الحمل الغير مقصود يجب أن يتم حله من خلال التربية الجنسية في المدارس. أما الجمهوريين لأنهم مرتبطين بالعادات والتقاليد والدين فينظرون لهذا الموضوع بشكل متشدد ويمنعونه منعا باتا، لأنهم يعتقدون بأن الطفل الذي لم يولد بعد لديه الحق الكامل في الحياة، لا يحق لأحد أن يسلبه هذا الحق. قوانين السلاح أيضا قضية هامة جدا، ينظر لها الديمقراطيين بأنه يجب السيطرة على حمل السلاح، بينما الجمهوريين ينظرون بأنه يحق للأمريكيين بأن يمتلكون السلاح كدفاع عن أنفسهم. لكن التباين في وجهات النظر جعل هذه القضية مثار للنقاش الطويل ولم تحسم في قوانين حقيقية. تدخل الحكومة، وهذا موضوع حساس وهام جدا للأمريكيين. الديمقراطيين بينظروا بأنه الحكومة يجب أن تدخل في برامج الرعاية الصحية والاجتماعية، ويجب أن تمارس دورا بارزا في دعم الأمريكيين. الجمهوريين بيقول لك لا، يجب أن تكون الحكومة دورها وتدخلها ضعيف، بينما يجب أن تشجع الشركات والحرية الاقتصادية إلى أبعد مدى. كذلك الجمهوريين ينظرون لتوسع أكبر في السياسة الخارجية، ولذلك قلنا لكم جورج بوش والأب والابن حصل في وقتهم تدخل كبير جدا في أكثر من ساحة، في العراق وفي أفغانستان في أكثر من دولة. بينما الديمقراطيين إيش بينظروا؟ بيقول لك إحنا يبتعدون عن التدخل في سياسة الدول، وأيضا يبتعدون كذلك في زيادة ميزانية الجيش، ويركزون على الداخل أكثر مما يركزون على الخارج. طيب بعد هذا الكم الهائل من المعلومات إيش نستفيد من المعلومات هذه كلها؟ في لوبيات بتتحكم في الولايات المتحدة وبتقرر مصير الانتخابات، واللوبيات هذه بتملك من وسائل الضغط الناعمة ما يقرر مصير المرشحين والمنافسين في مجلس الشيوخ أو مجلس النواب أو حتى في رئاسة الولايات المتحدة بشكل كامل. هذه اللوبيات بتمارس وسائل ناعمة من خلال علاقاتها الاجتماعية وعلاقات المال وعلاقات مختلفة. أقوى اللوبيات الموجودة في الولايات المتحدة ويعول عليها في نصرة المرشح في رئاسة الجمهورية أو في أكثر من منصب اللوبي اليهودي. وهذا اللوبي بنلاحظ احنا أي رئيس بيجي للولايات المتحدة بيحاول يغازل اللوبي اليهودي وبيحاول يكسب رضا هذا اللوبي، لأنه لوبي قوي جدا ومتحكم في الكثير من الأصوات داخل الكونغرس وداخل رؤوس الأموال وداخل الكثير من الولايات. أيضا لوبي رؤوس الأموال، هذا اللوبي بيعكس مصالح الشركات الكبرى اللي موجودة في أمريكا، من ضمنها جنرال موتورز وإكسون موبايل وغيرها من الشركات الكبرى اللي بتمتلك مصالح كبيرة جدا، ولازم يكون معها من يمثل هذه المصالح، ولازم يكونوا أيضا متحكمين في من سيصعد وكيف سيكون سيناريو عمله المستقبلي بحيث أنه ما يضرهمش. لكن الغريب في الموضوع كله أنه أي واحد بيطلع دائما هو بيطلع وبيلعب في منطقة محددة اللي هي الشرق الأوسط. طيب الشرق الأوسط هذه فيها دول عربية، والدول العربية قادرين أنهم يشكلوا لوبيات ضغط داخل أمريكا من خلال المال الموجود في المنطقة الخليجية أو من خلال المغتربين أو المهاجرين الموجودين المجنسين داخل الشعب الأمريكي. لكن أستغرب بأننا ننتظر فقط ما الذي سيسفر عنه المرشح الجديد وكيف سيتعامل مع الملفات العربية الشائكة الموجودة. اليمنيين موجودين هناك بشكل كبير جدا، وما فكرناش نهائيا ان احنا نشكل لوبي ضغط حتى لو كان على مستوى ولايات محددة. أخيرا طلع واحد اسمه إبراهيم عياش، الله يفتح عليه، كان مشرف ويعتبر شيء بادرة جميلة جدا في ان اليمنيين بدأوا يفكروا في الوصول لشكل من اشكال لوبية الضغط، لكن نريد المزيد. احنا عارفين ان الملف اليمني مختفي تماما في أروقة الكونغرس وفي أروقة السياسة الأمريكية بسبب انه ما فيش حد بيضغط، ما فيش غريم، وبالتالي ما حد بيتكلم عن اليمن. فيعني بإمكاننا لو فكرنا في هذا الموضوع للمهاجرين الموجودين في أمريكا، لأصحاب رؤوس الأموال الموجودين كذلك هناك، بإمكانهم لو فكروا في هذا الموضوع ووحدوا جهودهم بإمكاننا ان احنا نصنع حتى لو كان لوبي ضغط بسيط يكبر مع الأيام بحيث ان توصل قضايانا الرئيسية، القضية اليمنية، سواء في الحاضر أو في المستقبل. دمتم بخير وشكرا جزيلا على بقائكم إلى هذه اللحظة.